السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة جديدة لعمل مثلث الجراني. زي ما احنا شايفين ممكن نستفيد بيها ببقايا الخيوط، نعمل فرع للزينة لكل المناسبات. إن شاء الله يكون سهل وبسيط وينول إعجابكم. أتمنى إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هنستخدم أي خامة خيط متوفرة عندك، لأن زي ما انت شايفة انت بتستخدميش على كمية بسيطة لعمل المثلث. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية زي ما احنا شايفين هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. هدخل داخل الحلقة وألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية هنرتفع 26 سلسلة. عشان ارتفاع سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 عفوا 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26. ال26 دول هنسيب منهم اول 3 سلاسل وهروح لرقم 4 وابتدي اشتغل عمود بلفه. طيب ازاي بشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده، بقى معايا كده حلقتين. بسيب 1 2 3 وبعتبرهم فقط مجرد سلاسل ارتفاع. هدخل السلسله رقم 4 في الحلقه الخلفيه الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. هروح اشتغل كمان عمود في السلسله اللي بعدها، يبقى كده 2. كمان عمود في السلسله اللي بعدها كده 3. بلف الخيط ادخل فراغي، هسحب الخيط واخرج تاني. معايا 3 حلقات، بلف الخيط واسحبهم من 2. بيتبقى معايا 2 اللي هي الحلقه اللي احنا سحبناها والحلقه اللي موجوده معايا على الابره. بلف الخيط واخرج منها. كده معايا كام عمود بعد الثلاث سلاسل؟ 1 2 3. هاخد سلسله هسيب تحتها فراغ والف الخيط على الابره، هسيب السلسله اللي تحت السلسله واروح اشتغل 3 عمود في الثلاث سلاسل اللي بعدها. 1 واللي بعدها كمان عمود 2 واللي بعدها كمان عمود 3. سلسله والف الخيط على الابره، بسيب فراغ من تحت واروح اشتغل في الثلاث فراغات اللي بعديهم 3 عمود. 1 2 3 وهكذا حتى نهاية السطر. باخد سلسلة اسيب تحتها سلسلة واشتغل 3 عمود على الثلاث فراغات اللي بعدها. في نهاية الراوند زي ما احنا شايفين بارتفاع سلسلة واحدة بس، الف شغل الناحية التانية. اول فراغ مش هشتغل فيه، اخدت السلسلة فوقيه خلاص، هروح للفراغ اللي بعده، ادخل اسحب الخيط واخرج منه من الحلقة اللي على الابرة بغرزة منزلقة. كمان الفراغ اللي بعده بغرزة منزلقة. كمان الفراغ اللي بعده لغاية ما وصلت للسلسلة بغرزة منزلقة. برتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وكالمعتاد بعتبرها مجرد سلاسل ارتفاع، وبشتغل داخل الفراغ 3 غرزة عمود بلفة. اذا مش هتعتبريها سلاسل ارتفاع وهتعتبريها عمود، يبقى بتشتغلي بعد السلاسل عمودين، لكن احنا بنعتبرها بس السلاسل الارتفاع. يبقى كده 1 2 3 سلسلة. المرة دي مش بسيب فراغ واحد، انا بسيب الثلاث اعمدة 1 2 3، وبلف الخيط واروح لفوق السلسلة واشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 سلسلة. بنسيب الثلاث اعمدة ونروح فوق السلسلة نشغل 3 عمود، لان طبعا احنا عارفين ان بالنسبة لغرزة الجراني احنا بنشتغل في الفراغات مش فوق الاعمدة. 2 3 سلسلة. بنسيب الثلاث اعمدة ونروح فوق السلسلة 3 عمود. 1 2 3 سلسلة، وبروح فوق اخر فراغ بشتغل اخر 3 عمود في السطر ده. 1 2 3. طيب خلص السطر رقم 2، وكل سطر بيقل عن السطر اللي قبله زي ما احنا شايفين في المثلث الاساسي. برتفع سلسلة مجرد بس تسمح لي اني اقدر اشتغل في الفراغ رقم 2.
وهروح اشتغل منزلقة على الفراغ رقم 2 والفراغ رقم 3 منزلقة، والفراغ اللي فوق السلسلة منزلقة، وابتدي من فوق السلسلة ارتفع 3 سلسلة، 1 2 3. زي ما قلت لكم لو عفوا لو مش هتعتبروها سلاسل ارتفاع وهتعتبروها عمود بشتغل بعدها عمودين. لو بعتبرها سلاسل ارتفاع فقط بشتغل بعديها 3 عمود، 1 2 3 سلسلة، اروح للفراغ اللي بعده فوق السلسلة وبشتغل 3 عمود، 1 2 3 سلسلة، الفراغ اللي بعده عفوا 1 2 3 سلسلة، والفراغ الأخير 1 2 3 سلسلة واحدة بس طالما في نهاية الراوند عفوا، وبمشي بمنزلقة لغاية ما اوصل كده 1 2 3. اول غرزة ما بشتغلش فوقيها منزلقة، فوقيها سلسلة بس، نرتفع 1 2 3 و3 عمود كده، 1 2 3. وفي كل سطر بيقل معايا عدد الفراغات على فكرة، سلسلة، نروح للفراغ اللي بعده 3 عمود، 1 2 3 سلسلة، واخر فراغ فيه 3 عمود، 1 2 3. اخر عمود برتفع فوقيه سلسلة وبلف شغل الناحية التانية، همشي بمنزلقة ده 1 2 3 لغاية ما وصلت للسلسلة. عندي فراغين بس في السطر ده، 1 2 3 كمان 3 عمود، 1 2 3 سلسلة عفوا، الفراغ الأخير 1 2 3 سلسلة، بلف شغلي الناحية التانية، وده آخر سطر معانا. غرزة رقم 2 همشي فوقيها بمنزلقة، ورقم 3 بمنزلقة، والسلسلة بمنزلقة، وهرتفع 1 2 3 و3 عمود اللي هم آخر 3 عمود موجودين عندي في المثلث، 1 2 3 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. في النهاية خالص بلف الخيط وبخرج من الحلقة اللي عندي على الإبرة، وبسيب 10 سنتي، وبإبرة التنظيف ببتدي انضف المثلث من الخيط اللي هنا بكون سايبه 10 سنتي، وفي تحت برضك بكون سايبه 10 سنتي. في ظهر الشغل ببتدي اخيطهم تحت ايه الغرز زي ما احنا شايفين على الخط ده كده بالشكل ده بيكون عفوا شكل المثلثات زي ما احنا شايفين. طيب ازاي بنشبكها في فرع بقى للزينة؟ هبتدي اجيب خيط جديد اللون اللي انت حباه تشبكي بيه الفرع بالكامل زي ما هنشوف دلوقتي مع بعض ان شاء الله. في فيديو تاني هعلمكم ازاي تكونوا منه مربع بنفس الطريقة وطريقة تشبيك، وكمان هتكون ازاي عن طريق الشغل واحنا شغالين. بجيب الخيط اللي هنعمله بداية الفرع، بسيب منه مسافة وبلف الخيط حلقة على الهواء، بدخل اقفلها عقدة بداية وابتدي اشتغل مجموعة من السلاسل العدد اللي انت حباه، بس العدد اللي هتشغليه هتعمليه هو ما بينه وما بين كل مثلث بتعمليه هو العدد اللي بتسيبيه في البداية، ايا كان العدد اللي هنشغله ما بين كل مثلث ومثلث. بشغل مجموعة السلاسل زي ما احنا شايفين، وبعد كده ببتدي اجيب المثلث اللي هشتغله الجاهز عندي، وبدخل فوق كل غرزة واشغل غرزة حشو بالشكل ده 2 3، وحتى كمان السلسلة بشغل فوقيها حشو، وهكذا لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. طيب غرزة الحشو بالسريع كده بنشرحها مع بعض ازاي بشغلها. بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، بيكون عندي على الابرة حلقتين بلف الخيط وبخرج منه، بشغل فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة، حتى فوق السلسلة كمان بيكون فيها غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل لنهاية المثلث اللي معايا. وبعد ما بخلص المثلث بشتغل نفس عدد السلاسل اللي سبته في البداية، وبعد كده ببتدي اشبك المثلث اللي بعده بنفس الطريقة.
وعدد المثلثات اللي هتعمليها من بقايا الخيوط بكل الالوان المتاحة عندك، تعملي احلى فرع زينة جميل جدا ومميز زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. برتفع بقى نفس عدد السلاسل. انا ما عدتش، انا اشتغلت كده بشكل تلقائي، لكن انتوا طبعا هتعدوا عشان انا مش عايزة اطول عليكم بالعدد. بجيب المثلث التاني بعد عدد السلاسل وابتدي اشتغل عليه زي ما اشتغلت على المثلث الاول بالظبط لغاية ما بوصل لنهاية المثلثات كلها. بعد ما بخلص اخر مثلث باخد بردك عدد السلاسل اللي انا اخدته وسبته في البداية، بسيب بعد اخر مثلث نفس العدد. وبيكون طبعا شكل المثلثات جميل جدا ومميز وبسيط جدا. اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة وتعجبكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وكمان فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني دايما كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل سنة وانتم طيبين.